السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعي قناة صرب تيفي، أهلا ومرحبا بكم في قناتكم اللي كتجيب لكم ديما الجديد على مستوى الشقق. شقة اليوم إخوان ديالي كيف ما كتشوفوا في المدخل ديال الشقة، شقة رائعة تقع جات في وسط المدينة ديال المحمدية، شقة ممتازة وبمواصفات عالية، شقة هميزة من هميزات اللي كتجيب لكم قناتكم سراب تيفي. هاد الشقة جات بالإقامة ديال خولة، إقامة خولة. المساحة ديال الشقة الإخوان ديالي 57 متر مربع، جات في الطابق الرابع، قريبة من مدخل طريق السيار وقريبة لجميع المرافق العمومية، مصلوحة بشكل كامل وعصري، كيجمع ما بين الراحة والإتقان. شقة الإخوان ديالي مكونة من جوج ديال الغرف، مطبخ وحمام مجهز، الثمن ديال البيع الإخوان ديالي هو 36 مليون قابلة للتفاوض. اللي عجبته هاد الشقة الإخوان ديالي ما عليه إلا اتصل برقم الهاتف اللي هو 06 70 34 98 97. وعيد رقم الهاتف 06 70 34 98 97. شقة مكونة من صالون، جوج ديال الغرف، مطبخ وحمام مجهز، المساحة ديالها 57 متر، جات في وسط المدينة، إقامة خولة، قريبة من طريق السيار، قريبة لجميع المرافق العمومية، مصلوحة بشكل كامل. الإخوان ديالي كنتمنى هذا الفيديو وهذه الشقة تعجبكم، واللي عنده شي حاجة، شي إشهار أو ما شابه ذلك، ما عليه إلا يتصل بواتساب القناة اللي هو 06 74 47 56 53. إلى ذلك الحين أقول لكم إلى اللقاء، ونلتقي في فيديو قادم بحول الله. نتمنى تشجعوا القناة لأن العروض مجانية. إلى ذلك الحين أقول لكم السلام عليكم.